السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سماح بنت النيل. شهد افتتاح القصر الرئاسي الجديد في العاصمة الإدارية الجديدة خلال استقبال الرئيس عبد الفتاح السيسي لرؤساء دول وحكومات مجموعة الثماني النامية تفاعل كبير من المصريين، وقد علق الرواد على صور القصر ومبانيه الفخمة ومقتنياته، فمنهم من رأى فيه استمرارا لمسيرة الإنجازات المعمارية في عهد الرئيس السيسي، في حين رأى آخرون دليلا على البذخ والإسراف وهدر أموال الدولة. ويمتد القصر الجديد على مساحة تزيد على 2.5 مليون متر مربع، تبلغ مساحة البناء 10 أضعاف حجم البيت الأبيض في الولايات المتحدة الأمريكية. في قلب العاصمة الإدارية الجديدة الخلابة يقف القصر الرئاسي الجديد كتجسيد للأناقة والفخامة والتاريخ. يتميز هذا القصر بزخرفته الفريدة وتصميمه الفخم الذي يأسر العقول. عندما تعبر عتبات القصر يستقبلك تحف فنية تعكس تاريخا عريقا من الحضارة المصرية القديمة. تعلو الجدران زخارف فرعونية متقنة تروي قصصا قديمة عن العظمة والفخر. يتناغم الزخرف الفرعوني مع الديكورات الحديثة بطريقة تجسد التواصل بين الماضي والحاضر بأسلوب مدهش. تتوزع المقتنيات داخل القصر كألواح فنية تعكس روح وهوية مصر الفريدة. تجد هنا تحفا فنية نادرة تعكس براعة الحرفيين المصريين وتفردهم في صنع الجمال. تأخذك القطع الأثرية في رحلة عبر الزمن تجعلك تشعر بأنك تعيش في عهد الفراعنة العظماء. وما يميز التصميم الفخم للقصر هو انسجام الديكورات الفرعونية مع التقنيات الحديثة. تجمع الأساس الراقي بين الخشب الفاخر والتفاصيل المعدنية الذهبية، مما يخلق أجواء من الرفاهية والأناقة. يعتبر القصر الرئاسي الجديد في العاصمة الإدارية الجديدة معلما فنيا يجسد تراث وتاريخ مصر العريق بأسلوب عصري وفخم، مما يجعله وجهة لا تفوت للزوار والمهتمين بالثقافة والتاريخ. وقد علق الرئيس عبد الفتاح السيسي على موجة الجدل التي أثيرت في مصر خلال الأيام الماضية حول التكلفة الباهظة للقصر الرئاسي في العاصمة الإدارية الجديدة، حيث قال الرئيس السيسي إن كل المنشآت الحكومية بالعاصمة الإدارية الجديدة أنشئت على حساب شركة العاصمة الإدارية. جاء ذلك خلال الزيارة التفقدية التي أجراها الرئيس السيسي إلى مقر أكاديمية الشرطة، وتابع خلالها اختبارات كشف الهيئة للطلبة والطالبات المتقدمين للالتحاق بالكلية بحضور وزير الداخلية اللواء محمود توفيق وقيادات الشرطة المصرية. وقد أثار القصر الرئاسي الجديد في العاصمة الإدارية الجديدة جدلا واسعا على وسائل التواصل الاجتماعي بعد أن أشاد الكثيرون بتصميمه الفخم الذي يعكس الهوية المصرية، بينما طرح البعض تساؤلات حول مصادر تمويل المشروع في ظل التحديات الاقتصادية التي تواجهها البلاد. وقال الرئيس السيسي أن شركة العاصمة عندما بدأت العمل كان حسابها صفرا ولم يكن لديها أي شيء، إلا أنها عملت وحولت الأرض إلى فلوس، وأنشأت المباني الحكومية ومدينة الثقافة والعلوم ومسجد مصر والكاتدرائية وحي المال والأعمال ومقر الرئاسة. وأوضح أن الشركة تؤجر هذه المنشآت وتحصل من الحكومة على ما يتراوح بين 7 و10 مليارات جنيه في السنة. ولفت إلى أن الشركة لديها حساب بالبنوك بقيمة 80 مليار جنيه، ولها أموال لدى المطورين العقاريين مقابل الأرض التي تم بيعها تصل إلى 150 مليار جنيه. ونوه بأن الأمر نفسه ينطبق على مدن المنيا الجديدة والعلمين الجديدة وبني سويف الجديدة والمنصورة الجديدة. وكان رئيس مجلس إدارة شركة العاصمة الإدارية الجديدة المهندس خالد عباس قد صرح بأن بناء العاصمة الإدارية الجديدة لم يمول من موازنة الدولة ولم تتسبب في خسائر أو استنزاف الموازنة كما تردد.
وأوضح أن ملكية القصر الرئاسي والمباني الحكومية والوزارات كلها أصول تمتلكها الشركة ومؤجرة للحكومة بعقد مدته 49 سنة، مشيرا إلى سداد إيجارات جميع المباني الحكومية ومجلس النواب بشكل ربع سنوي. وأكد أن الشركة استثمارية تهدف إلى تحقيق الربح، وستسترد تكلفة هذه المباني 3 أضعاف عند انتهاء عقود الإيجار. وقال بأن شركة العاصمة الإدارية المملوكة للدولة أصبحت من أكبر الشركات في مصر ومن بين أكبر 5 شركات دافعة للضرائب، وأنها سددت 11 مليار جنيه ضرائب العام الماضي و8 مليار جنيه في العام الذي سبقه. وأشار إلى أن بدء التخطيط للمرحلة الثانية من العاصمة الإدارية والتي تبلغ مساحتها 40,000 فدان على غرار مساحة المرحلة الأولى التي تم بيع 70% من أراضيها، مضيفا أن الشركة بصدد بدء العمل في مرافق المرحلة الثانية في الربع الثاني من العام المقبل.